اكتر لاعب حقق الدوري المصري الاسطوره حسام حسن، 11 مع النادي الاهلي و3 مع نادي الزمالك. واكتر لاعب حقق الدوري المصري بصفه متتاليه هو الكابتن صالح سليم والكابتن السيد عطيه توتو 9 مرات متتاليه. طبعا اكتر نادي حصل على الدوري بصفه متتاليه هو النادي الاهلي برضو 9 مرات متتاليه. دوري اللا هزيمه حصلت 10 مرات، 7 النادي الاهلي، مرتين نادي الزمالك، ومره نادي الاسماعيلي. اطول فتره حصلت في الدوري عدم خساره كان للنادي الاهلي 71 مباراه في الفتره ما بين 2004 و2007. اكتر نادي هبط هو نادي المنصوره. اكتر نادي حقق انتصارات في موسم واحد 28 مره، عملها الاهلي مرتين. اكتر نادي هزم في موسم واحد كان العاب دمنهور موسم 2014 2015 وخسر 30 ماتش. واكتر نادي سجل اهداف في موسم واحد كان النادي الاهلي موسم 2017 2018 لما سجل 74 هدف. اكتر نادي تسجيلا للاهداف في موسم واحد هو النادي الاهلي موسم 2017 2018 لما سجل 75 هدف. اكتر نادي حقق نقط في موسم واحد وهو النادي الاهلي لما حقق 89 نقطه في موسم 2019 2020. واقل نادي حقق نقط في موسم واحد نسيج حلوان لما حقق 4 نقط موسم 87 88.